السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ولقاكم الفيديو ديالي بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جيت لكم بوصفه ديال تحلية رمضانيه اللي كتجي غزاله وفنه ومقادير جد بسيطة وكتوجد دغيا. اذا اول حاجة غادي نديرو في التحلية هي غادي نصايبوا الكراميل. الكراميل غادي نحتاجو فيه تقريبا نص كاس فايت شوية ديال السكر ديال العنبه، وغنحتاجو تقريبا جوج معالق كبار ديال الماء عادي، وغنحتاجو معلقه كبيرة ديال الزبدة. اذا غادي نبداو، غادي نديرو السكر هو الاول، après غادي نزيدو شوية د الماء وغادي نحطوه فوق البوطه وغادي نخليوه حتى يولي اللون ديالو بني، يعني يعقد شي شوية، وموراه ملي غنزلوه غنضيف عليه الزبده. خليكم معايا. اذا البنات كنبقاو نحركوا السكر والماء على هذا الشكل هذا غير شوية بشويه، واللي عندها الا بغات دير داك الطراب اليدوي ماشي مشكل، تحرك غير بشوية بشوية، والنار خاصها تكون مهيله عليها. اذا نخليه دابا تيولي اللون ديالو بني ونرجع. اذا البنات كيف ما كتشوفوا هذا هو اللون ديال الكراميل ديالنا وجد. هذا هو اللون، كيولي ذهبي مع قهوي شي شويه. بغيت نوريه لكم باش تعرفوا. اذا البنات من بعد ما وجد الكراميل ونزلته من على البوطه غادي نضيف عليه الزبدة وغادي نحركها. اذا البنات الحاجة الثانية اللي غندير هي اني طحنت déjà ماريا. انا كندير ماريا، البنات اللي بغيتي ديروا اي بسكوي، يا هيرنيس يا ماريا، اي بسكوي عندكم يعني متوفر، كترملوه على هذا الشكل هذا باش كيرجع بحال هكا، وغادي تجمعوه بدانيط، غير طاس واحد ديال دانيط حتى يترمل. اذا البنات من بعد ما ساليت التعمار ديال الكؤوس ديالي غندوز دابا الخطوة الثالثة، هي درت 3 ديال 4 ديال الكيسان ديال الحليب، عفوا ديال العنبه، و4 ديال المعالق ديال المايزينا غنكبوهم في الحليب وغادي نبقاو نخلطو. غنضيف الحليب شوية بشوية من بعد ما دوزت فيه مايزينا. اذا البنات من بعد ما عقدت لي الكراميل ديالي مع الحليب اللي كيف ما شفتوه، غادي نضيف عليه دانيت ديال الكراميل، وهذا غادي نضيفو عليه وغادي نحرك كلشي حتى يتجانسني الخليط ونرجع. اذا دابا البنات من بعد ما خلطت عفوا دانيت حتى هو، غادي نشد ونبدا نعمر في الكيسان. قاد حقاش كيجي شوية خربق من الفوق. المهم انا غادي نسالي نكمل الكيسان ديالي كاملين ونرجع. اذا البنات كيف ما كتشوفوا دابا عمرت الكيسان ديالي، هي الطبقة الاولى. كنخليو واحد شوية اللي غادي نديرو فيه الشوكولاط المر اللي هو هذا ديال ايديال زوين، وكاين البنات اللي يقدروا ما يكونش عندهم هذا ماشي مشكل، كان عندهم شوكولاط مربعات يمكن لهم يديروه. اذا غادي نضيفو دابا وغنبدا نخلط بشوية. نخلط اذا البنات من بعد ما ذوبت ما ضفت الكاكاو على داك الخليط اللي كان بقى لي، ساليت وغنحطو دابا. من موراها غادي نضيف، انا عندي ندير اوريو غادي نديرو هنا في الوسط، ماشي مشكلة ما كانش متوفر عندكم صافي دوزو نيشان الطبقة الموالية. حيت المذاق ديال الاوريو كينسم اي حاجة الصراحة زوين. اذا دابا غادي نبدا نحط الطبقة الثانيه، خليكم معايا. اذا دابا من بعد ما ضفت هادي غادي نحط الطبقة المواليه. وزعوها على الاطراف باش نمشي في الاطراف كاملين. كيف ما كتشوفوا كيبانوا الطبقات. اذا غنخليكم حتى نسالي الكيسان ديالي كاملين. اذا كيف ما كتشوفوا ها هي التحلية ديال الطبقات ديالي وجدت، كتجي غزاله، كنصحكم البنات تجربوها. اذا من الفوق انا اكتفيت باني ندير طريفات ديال اوريو على هذا الشكل. البنات لا عندكم الكوك ولا بغيتو اي حاجة ولا الكركاع، اللوز، اي حاجة بغيتو ديروها من الفوق ماشي مشكل. اذا البنات كنشكركم بزاف على المتابعة وخليو لي j'aime و subscribe وفعلوا جرس الانذار باش يوصلكم اي جديد ديالي. وإلا عجبكم الفيديو وعجبتكم التحلية بارطاجيوها مع صحاباتكم، وان شاء الله غادي نبقى نزيد نحط لكم les vidéos بحال هكا ديال التحليات الرمضانيه، حقاش هذا هو الوقت ديالها. وشكرا لكم بزاف ورمضان مبارك سعيد.